5 ايام اتصل هو علي، قال لي: ها احمد، وين انت؟ شو ماكو مختفي؟ لا تجيني، لا تسال علي، لا تمر لي. قلت له: والله العظيم شوية مالي خلوق وشغل عندي، وان شاء الله امر لك بهالايام. ورا ما سد من التليفون اعطيته حظر من جميع مواقع التواصل الاجتماعي اللي عندي، واني حاليا صافن وساكت، ما اعرف شنو اللي اسويه. الله شاهد ورقيب علي، ما كنت اعرف انه هي مرت صديقي واخوي الوحيد اللي بالغربة واللي عشنا الحلو والمر سوا. أمانة الله لو أدري لا أصل لها ولا أتقرب لها. واللي أريده من عندكم تكتبوا لي شنو اللي أسويه أني، لأن حاليا حالتي متدمرة مو شلون ما كان. ما أعرف، أحذر صاحبي من اللي يتزوجها، مو خوش وسهلة لدرجة ما تنوصف. ما أعرف، أسكت وأنشب. أنا ظال مثل بلاع الموس، لا بي طلعة ولا بي رجعة.